طلبنا المدة، طلبنا، زدنا طلبنا، وزيدنا اليوم نطلبوا باش ال sigle هذا جبهة التحرير الوطني يتنحى، يتنحى. Il n'a pas sa raison d'être actuellement. Pas la peine de rabâcher. يلزم الحكومة تاعنا، حكومة تنحيه من صلاحيتها، موش من صلاحية المنظمة المجاهدين. حنا رانا ولينا des mendiants، اعتبرونا الناس ربما كاينين comme des mendiants، parce que pouvoir réglementaire ما راه في يد وزارة الداخلية، في يد الدولة فيما يخص هذا الحزب هذو، وزارة الداخلية. لازم تقنن الأحزاب اللي لازم يكون، لازم ما يكونش. Le nom هذا il était conformément à la loi، القانون تاع 2012 ولا ما ولا تاع 90 ولا يمنع. ولا 91 يمنع l'utilisation des anciennes appellations تاع الحزب. نعم. حزب كيما ماهوش كيما ال PPA مثلا، PCA. نعم. وكل يعني l'UDMA الى اخره. كما voilà، كما يمنع مثلا الاحزاب الفئيه religieuse. الاحزاب الفئيه. ايوا، donc c'est le ministère de l'Intérieur qui doit intervenir، c'est pas difficile. لازم يقوم. اذا النداء تاعكم الوزير الداخلية لازم وزير الداخلية pour nous نحينا من الضمير نتاعنا حنا كمجاهدين، حنا كلمة هذه حزب جبهة التحرير الوطني ما جبهة نحيناها من بالنا، نشوفوا حزب آخر، حزب آخر. دروك اللي يحبوا يضيفوا له prénom آخر، nom ولا qualificatif، الله يسهل عليهم، الله يسهل عليهم. voilà.